عسلامة حبوبيتي، عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم وانتم تتفرجوا في la vidéo تاع نهار اليوم. اليوم حباباتي كنت جبت لكم vlog خفيف ظريف، يعني مقتطفات فقط. واش درت، وراح نقول لكم سبب غيابي على القناة، وراح نغيب معكم مدة صغيرة وان شاء الله نرجع لكم بقوة. انا كما شفتوا درت الكسرة ودرت شوية soupe تاع خضرة البنات، كنت رحيت هنا عندي خويا، كنت درت شوية بطاطا وشكشوكه وسلاطه كما راكم تشوفوا، يعني خفيف هكاكا. وكانت سخانه البنات، واش راح نقول لكم، سخانه anormal. وهنا بنات كنت فرغت الفريجيدير وبديت باش هكاكا نغسلوه، وقلت خلني على بالي طولت ياسر على حبوباتي، ما شاركتش معاهم فيديوهات وما درتش معاكم روتين، على بالي راني غيبت ياسر. الله غلب البنات، يعني هكاكا مع مرض تاع جوزتي، دخلت للسبيطار، يعني هكاك شوية شوية، يعني كما تعرفوا هكا قلقه وشوية واحد ما يعني ما تقدريش حتى تصوري ولا ما تكونيش même pas حتى انك ليتيا بالتصوار ولا حاجة، كي دار واحد من العيلة مريض ولا كي داروا هكا، يعني ياكم تعرفوا البنات ما راحش اصل يجي في بالكم التصوار وواحد. يعني هكاك ندير في خدمة الدار هكاك فقط يعني. وان شاء الله راني راح نشارك معاكم حبوباتي روتين ان شاء الله، روتين مليح عميق يعني للدار، وراح نرجع لكم يعني ونجيب معايا هكا موضوعات باهية راح نحكي فيها معاكم ان شاء الله. ادعوا لي البنات لعجوزتي ان شاء الله تبرى وترتاح ونرجع ان شاء الله بقوة. كما راكم تشوفوا كملت الفريجيدير البنات، غسلته مليح بالجافيل وليزيس. ولهنا كما شفتوا البنات راني غيبت يعني حتى على الدار. هنا كنت رجعت نلقى الدار حالة، يعني واش راح نقول لكم. هنا هبطت ال cuisinière، حكمت من تحت هكاك، درتها كما راكم تشوفوا، حكيتها مليح. البنات ما تقولوليش على هذيك الكحوله ولا بنات، راهي اصلا من اللي عرست وانا نلقاها الكحوله هذه، ما لقيتش حتى منظف مليح مليح اللي يلمع ال carrelage هكا وينحي له هذيك الواحد. يعني راني نحكها البنات تطلع، ما تحكي تحكي ما كانش، mais بصح هذيك الكحوله جاية يصل في ال carrelage يعني، وما لقيتش ليها حتى حل، حتى اني نخرج هكا باه نروح نشري ال produit يعني ال produit تاعها وتاع الملمع ال carrelage ومنا انا ما نخرجش للحوانت. حتى كيما نقول للزوج لازم نوريله هكا فوتو ولا لقطة باش يشوفها ويقدر يشري عليها. وانا عجبني واحد ال produit البنات، يعني جا مليح. شفت يعني برشا هكا بنات في الفيسبوك يحكوا عليه، قالوا مليح، ان شاء الله دركا نجربه ونرد لكم الى راه مليح يعني صح ولا لا. كما قلت لكم البنات، يعني شوفوا حتى ال cuisinière يعني كانت حاله. واش راح نقول لكم، يعني طول دخلت معاكم هكا كندير لكم كل شيء، ما درتش لكم حتى يعني هكا اخفاء ولا حاجة باش نبين لكم غير الحاجة الملاحة، لا لا لازم نشارك معكم كل شيء. وهكا كنا كما راكم تشوفوا حكمت ال cuisinière كما لقيتها حاله خلاص. وكما تعرفوا البنات كي داري غايبة ويقعد غير الراجل في الدار، تعرفوا الدار يعني كيفاش تكون. انا حبوباتي درت لها force express، خليتها فيه شوية كما شفتوا، ومن بعد خلاص بديت نحكها، نحك فيها هكاكا مليح، وغسلت انا حتى الكوان حكيتهم مليح l'essentiel حتى طلعت بال bien. واش راح نقول لكم حبوباتي، ان شاء الله كما قلت لكم راح نرجع لكم ان شاء الله بقوة. ويعني وجايبه معايا برشا حوايج باش نديرهم لكم ان شاء الله. وهكاك حبوباتي ان شاء الله نلقاكم متفاعلين مع la vidéo. وش راح نقول لكم حبوباتي، تهلوا في رواحتكم مليح مليح. وكما قلت لكم راني راح نزيد نغيب عليكم هكاك ايامات، ان شاء الله تخرج عزوزتي لاباس وكل شيء وترتاح ان شاء الله. وهنا يعني نتلاقوا البنات ونهبط ليكم وندير لكم كل شيء كل شيء. L'essentiel حبوباتي كما راكم تشوفوا، بعد ما حكيتها مليح مليح ال cuisinière كما راكم تشوفوا مسحتها بال bien. جبت طبه ودرت فيها ثاني شوية تاع الجافيل هكا وباش نمسحها مليح باش هكاك تخرج تلمع وما تخرجش هكاك مدايره. même حتى الكوانين البنات مسحتهم يعني من الداخل وكل شيء. L'essentiel خرجتها مليحة خير من اللي كانت، احسن واحسن. Bon حبوباتي، واش راح نزيد نقول لكم ثانا؟ كنت صح قلت لكم بلي راح نعيد في دارنا وباش نصور لكم. رحت لدارنا البنات mais باه نصور لكم والله ما كان في عقلي حتى حاجة هكا تاع تصوار ولا، يعني كل شيء مخلط، ما تلهيتش اصلا باش نصور باش ما نكذبش عليكم. من ذاك البنات متغدوة انا يعني من روحت من دارنا، كانت الجمعة، جا يعني شايبيه يعني باي راجلي، كنت حطيت ليه الفطور هو وراجلي، صبحة الجمعة هكاك يفطروا. وبعد هكاك، قعدت حتى انايا هكا باه نفطر، هما فطروا c'est bon، وبعد قعدت هكاك انايا باه نفطر. يعني البنات درت لكم هكا زوج فيديوهات يعني، ملي كي جيت من دارنا وكيفاش لقيت الحالة وصورت لكم يعني البنات، وكنت انا صورت لكم من غدوه هكاك كيما جا يعني شايبيه وكل شيء واش درت فطور، كنت شاركتم هكاك. ومن هكاك نقول لكم على سبب غيابي في القناة. كما شفتوا فطرت كل شيء، لميت الدنيا البنات. هنا حطيت la sauce تاع الكسكسي طيب، هنا حطيت الماء باه نفور فيه الكسكسي، راني خليته هنا يتشرب البنات. ولهنا كنت حطيت الحمص البنات يطيب لي شوية parce que نسيت ما طيبتوش، جبت في ساعة رحت نطيب فيه هكاكا ونطيبو هكاك شوية. شوفوا الدنيا البنات والحالة، ال potager ما عندي ما نقول لكم. شوفوا كيفاش راهي الحالة وش راح نقول لكم مخلطه. هنا البنات راجلي قاعد يدير لي يجبد لي في ال tuyau تاع العين من الكراج البنات، parce que حابة ندير تاع العين، يعني نجبد العين وحده باه كي تجيني العين نقدر نعمر البيدن وكل شيء، نطيب يعني نطيب منه هكاك ونعمر، ما كلاه نخرج للكراج وندير، يعني تكون هكاك خدمة ليا ياسر. وليت دار لي tuyau هكاكا ومعلقاته في الباب البنات هذاك تاع اللوح، باش هكاكا كيما تجي العين ولا نحس بها. ساعات البنات تجي، تتعمر لي، يعني ال citerne وكل شيء وما نفيقش بها العين، هكاك الواحد حتى يعمر الماء ولا ما يفيقش بها خلاص. mais كيما درت الفكرة هذه الحق على الكيف، يعني هكاك مع جتني العين عمرت وكل شيء، على الكيف خير من اللي كنت يعني. لهنا كما شفتوا، حبوباتي بديت هكا نغسل في الماعن كما راكم تشوفوا، يعني هذاك الكوزينة ما عندي ما نقوليكم حاله. وراكم تعرفوا البنات اصل الدار كي تختها المرا كيفاش تلقاها وتعرفوا اصل كيفاش تولي ومنا يعني بلا ما نقول لكم. هيا l'essentiel بنات انا بديت هكا نغسل في الماعن وكل شيء، ومن هي يعني حطيت الغدا يطيب باش هكاك نديرو كما تعرفوا يعني، صبحة جمعة وكل شيء، لازم الواحد ينوض بكري يعني، ويخدم خدمته وكل شيء، وهكاك يقعد هكاك مرتاح يعني يكمل كل شيء بكري، وهكاك الواحد يقعد مرتاح البنات كما تعرفوا. حاشا لله أن يخذل عبدا دعاه، فإن الله لا يخيب فيه الرجاء. الجأ إليه واخضع بالدعاء، أما علمت أن الله إذا أحب عبدا أذاقه البلاء، وبعد صبر عبده يذيقه حلاوة الرخاء. إن لنا ربا يسمع دبيب النمل في العراء، ويرزق من هم في البر وفي أعماق الماء. لا تخش على أقدارك لطالما كانت بيده، والله خير من توكلت عليه في الأرض وفي السماء. كما شفتوا حبوبيتي هكاكا مع الماعن وكل شيء اللي ما تفضش، يلي نفضو حنايا وهي ما تفضش. L'essentiel حبيباتي هكا بديت يعني نمصمص شوية منه وزيد نكمل هكا منه حتى لين كملتهم. وبعد حبوبيتي فار الكسكسي وكل شيء كما شفتوه غطيته، وهاني حطيت هكا شوية. ومن بعد البنات باه نصور لكم يعني وش حطيت يعني كما شيبي مع راجلي يعني باش نصور لكم ما صورتش، يعني كنت صورت لكم هنا كما كيفاش حطيت برك. يعني البنات باه نصور لكم قد قد وكل شيء ما قد كيف نصور لكم. مع درت سلطة، واحد معجون من الجامع البنات، من بعد صلاة هكا جيعانين وانا زربت هكا ندير ما لقيت كيف نصور لكم. كما شفتوا حبوباتي انا درت شوية هكا، يعني درت غير زروديه يعني وحمص هكاكا فقط، يعني خفيفي ما فيش خضرة بزيت، parce que يعني شيبي وراجل يحبوها هكا، يعني يحبوها غير بالحمص وزروديه، ما حبيتش ندير فيه يعني جريوات ولا. كنت درتو وهاوليكم كيفاش جا. ان شاء الله البنات راح نشارك معكم كسكسي عراسي تاع تبسة اصل كيفاش يديروه وكل شيء، وكم تعرفوني نشارك معكم كل شيء حبوبيتي. هذا هو الكسكسي حبوبيتي اللي كنت درته يوم الجمعة. هنا كنت صورت لكم فقط بالمناظر، انا ما مشروبهاش البنات، وباه نقول لكم فانا باللي درت حمية تاع الريجيم بديت فيها، واللي تحب نشاركها واش ندير في الريجيم تكتب لي برك وانا راح نشارك معاكم. ولهنا كنت اشتهيت كريم حبوبيتي، ولهنا حبوبيتي حبيت نوري لكم القضية اللي كان جابها الزوج هكاكا مقتطفات. جاب لي الفلفل الحار والحلو، وجاب لي dessert banane و fraise باش نديرو salade de fruits كالعادة، parce que يحبوه. ولهنا جاب لي الفول البنات، وجاب لي طماطم وسي البصل اللي عاد نسموه سي البصل من الغلا نتاعو وطماطم كما شفتوا. وهنا حبوبيتي كنت درت salade de fruits كما شفتوا حبوبيتي، درتها باسينه complet معبيه وخليتها في الفريجيدير باش هكاك تطلق يعني الواحد تاعها. وبعد حبوبيتي رحت طول باه نسيق الكوزينة، كنت هكا سيقتها في الليل البنات، يعني دنيا سخانه وكل شيء، وسيقت معها حتى الحوش. ولهنا كانت يعني جاتني العين هكا في الليل، كنت سيقت يعني عفوا، وعمرت الماء. وكما راكم تشوفوا بعد déjà بديت هكا نجبد بال frottoir كما راكم تشوفوا حبوبيتي. وبعد خلاص كنت يعني نشفت الحيلة وكل شيء. انا كنت درت لكم يعني روتين هكا خاص يعني غير بالكوزينة، ومازالت البنات مازالت يعني فيها فرزة كبيرة لازم نقعد معاها يعني نهار complet وانا نفرز. حابة نفرز يعني الماعن parce que شوية مخلطين. قلت كاش نهار هني نفرزهم وكل شيء ونشارك معكم اكيد حبوبيتي. وحبيت يعني ندير منظمات اصلا في الماعن وكلش، وراهي تدور في راسي فكرة هكا للماعن وواحد درك نشاركها معاكم ان شاء الله. كما شفتوا هنا كملت l'essentiel حبوبيتي، كملت الدنيا كل شيء، غسلت الماعن تهنيت منهم. وبعد البنات كنت نشفت الحالة كما راكم تشوفوا، نشفتها كل شيء بالشكل هذايا. انا حبوبيتي حبيت نوري لكم خياطتي في الحجاب الشرعي هذا اللي كنت درتو. اكتبوا لي رايكم في التعليقات حبوبيتي. حبوبيتي اللي راهي حابة تتعلم الخياطة تكتب لي في التعليقات، نعود ننزل معاكم فيديو تفصيل خياطة ونشارك حبوبيتي في كل شيء. هنا واحد يعني البنات جا حجاب ما شاء الله روعه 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 في اللبسه تاعو يهبل. ودرت معها الخمار هذا تاع الاسدال طبقه واحدة البنات. شوفوا كيفاه جا ال marron مع في الابيض جا تحفة يهبل، يعني جا على الكيف. اكتبوا لي رايكم حبوبيتي في التعليقات كيفاش جا معاكم. وذركا ما بقى لي غير نقول لكم في امان الله حبوبيتي، والى الملتقى ان شاء الله. وسبب غيابي البنات اللي راح نغيب عليكم هالايامات هو الحجاب الشرعي هذا، parce que جاتني عليها commande كبيرة. ان شاء الله نكمل ونرجع لكم بفيديو قوي ان شاء الله. bye bye حبوبيتي.